هاي الخير نونو فكني ما طولناك، فوكني ما طولناك. الله. الثجرة الحلول يسقم دفري وننك، يسقم دفري وننك، يفقد بحري لنا يزوزنو لونا آيا الخير نور، آيا الخير نور. الله الله، هذا ديو حصري اليوم في تيلي ترند بين نوميديا وسهى. فريدة، اليوم كاين بزاف مغنيات دخلوا لعالم التمثيل. فريدة رقيبه اللي عندها مقومات الممثلة وشفناهم في الكليبات، وقتاش تدخلي لعالم التمثيل؟ قول والله. هاي في طريق، هاي في طريق، ماهيش مطولة. وقتاش نشوفوك في الدور التمثيلي؟ وحبوا يفهموا روحهم يعيطوا لها. ان شاء الله، ان شاء الله. je sais pas، ما على باليش. علاش لا لا؟ En plus, اهل الفن هما اللي يهضروا على هذا. Non, elle a beaucoup de présence. Hein. Merci. Franchement, elle a beaucoup de présence. Elle est belle. Beaucoup de charisme. Elle est très jolie. هو فريدة عندها le côté mystérieux شويه. فريدة ما نعرفوش، c'est-à-dire كي نشوفوها نحبوا نكتشفوا واش راهي تظن واش راهي.